طلاب بريب 1، اهلا وسهلا بيكم في سيشن جديده، وهنبتدي نتكلم مع بعض دلوقتي عن lesson 2 في يونت 3. مستر اليونت او الليسون ده هنا بنتكلم عن ايه؟ حاجه اسمها الجيناتيك تريت، اللي هي الصفات الوراثيه. مستر احنا هنا في البدايه هنتكلم مع بعض كده واسالك كده شويه حاجات. شباب، في حاجات انت غصب عن عينك بتبقى فيها شبه بابا او ماما. لون شعرك، لون عينك، طولك، لون بشرتك، صح. في حاجات لا، ممكن بابا يكون شاطر جدا، او مثلا بابا الانجليش بتاعه حلو جدا وانت الانجليش بتاعك راح 60 داهيه. بابا بيبقى شاطر مثلا في الماث حلو قوي وانت مش بتحبه، مش هتعرف تشتغل تحل. بابا يبقى شاطر جدا في البرمجه، برمجه قصدي، وبيعرف يظبط فيها كل حاجه وانت لا. ليه مستر؟ قال لي لان انا عندي دلوقتي الحاجات اللي احنا بنتكلم عليها دي نوعين من الصفات. في صفات بنقول عليها جيناتيك، او بنقول عليها زي ما انت شايف معايا كده بنقول عليها جيناتيك تريتس، او بنقول عليها انهيرتد تريت، يعني صفات وراثيه اتنقلت من البيرنت اوف سبرينج، من الاباء للابناء. تاني حاجه بنقول عليها اكوايرد. وفي نوع ثالث بس دي كده ما تعتبرش صفات لانها بتعتبر behaviors، سلوك تاني. يبقى يلا بينا هنا بنتكلم ان احنا النوع الثالث دي يا مستر قلنا هي مش traits، هي مش صفة، بنقول عليها ايه؟ instinctive behaviors، هو سلوك. instinctive هنا معناها غريزة او حاجة غريزية، يعني حاجة بتبقى جواي انا بعملها كده بناء على الغريزة. سلوك بعمله غريزي، مش حاجة جوايا، مش صفة وراثية. فتعالى تاني نفهم ونشوف الفرق ما بينهم. اول حاجة جيناتيك تريتس، بنقول اهو تريت صفات مالها ترانسميتد، اتنقلت. قلنا من فين؟ من from parent to offspring، من الاباء للابناء. تاني يبقى دي عبارة عن صفات وراثية اتنقلت من الاباء للابناء. تاني transmitted from parent to offspring. تاني حاجة without learning، من غير تعليم. تمام؟ دي اتنقلت inherited من generation to the next، للجيل اللي بعده. طب يا مستر الاكوايرد؟ قال لي لا، دي not inherited، دي غير وراثية من البيرنت اوف سبرينج، لكن دي اكوايرد اكتسبت من البيئة اللي حوالينا، حصل لها learning اتعلمناها، او training اتدربنا عليها من غير ما تتنقل للone generation to another، من جيل للتاني. اخر حاجة بقى يا مستر instinctive، اتفقنا وقلنا دي عبارة عن behavior، سلوك او skill، يعني صفات كده transmitted بتتنقل من البيرنت اوف سبرينج من without learning، من غير تعليم. هنفهم دلوقتي امثله اكتر هتوضح. قال يا مستر اول امثله لما ناخد صفه وراثيه، اول حاجه زي ايه؟ human hair color، لون الشعر في الانسان. تاني حاجه child learning to walk، لما يجي اي طفل يبتدي يكبر بعد سنه او اكتر بيبتدي نعلمه المشي، فهو بيتعلم. انت بتمشي مش عشان بابا بيمشي، انت بتمشي عشان جيت في وقت ابتديت تعمل learn to walk، اتعلمت المشي. فدي كده acquired، صفة مكتسبة. طب اخر حاجة بقى instinctive، يعني حاجة غريزية، زي pet sleeping upside down، يعني الخفاش يا مستر اتعلم او في غريزة جواه، ابتدى ان هو سلوك كده بينام ودماغه تحت. هل دي موجودة في دمه؟ لا، دي ما ورثهاش من ابوه، دي غريزة اكتسبها من الاباء. في مشكلة ده؟ طب تعالى ناخد مثال تاني يوضح. اول حاجة الاي كولر، اهو لون العين، ده بنقول عليه ايه؟ جيناتيك. طب يا مستر building strong muscles of a sport champion، يعني دلوقتي واحد فينا راح ابتدى يبني عضلات وخلى جسمه بودي بيلدينج شبه كده. المهم دي كده يا مستر حاجة وراثية؟ لا، دي ايه؟ acquired، حاجة اكتسبناها واتدربت عليها وعملتها. تالت سلوك غريزي زي chicken lying on egg، لما الفرخة ترقد على البيض، هل دي حاجة بتورثها؟ لا، ده سلوك، ده سلوك، يعني دي حاجة مش موجودة جوه جسمها، دي حاجة بتعملها بس بتكون ايه؟ غريزية من غير ما تتعلمها. يعني الفرخة من غير ما تشوف مامتها بتقعد عليها بتروح تقعد على البيض. مثال ثالث short leg of the arctic fox، يعني لما نلاقي الاركتيك فوكس رجليه قصيرة، دي حاجة ورثها جينيتك. لكن دولفين بلاينج وذ بول، في دولفين اتعلم يلعب بالكورة، هل كل الدولفين بتعرف؟ لا. فده كده مثلا حاجة acquired.
تالت حاجه squirrel breaking hazelnut shell، يعني دلوقتي السنجاب لما يكسر بسنانه البندق او البندق اللي هو بياكله، بيكسر ال الصدفه او مش عارف اقولها بالعربي، الغلاف بتاعها بسنانه. دي حاجه ايه؟ غريزيه، سلوك غريزي اتعلمه لوحده. نيجي بعد كده مثال رابع، بص امثله كتير. length of giraffe neck، يعني مستر طول رقبه الزرافه، دي حاجه وراثيه. تاني حاجه learning language، اهو تعلم اللغات، دي مالها؟ حاجه acquired. اخر حاجه السبايدر waving its web to catch insect، دلوقتي العنكبوت لما بيعمل الشبكه بتاعته عشان ياكل الحشرات، برضه دي حاجه غريزيه. اخر حاجه اهو presence of a hard skeleton cover the turtle body، الغلاف القوي ده اللي على السلحفاه، دي حاجه ايه؟ جيناتيك، حاجه في جسمها. تاني حاجه الهورس جامب اوفر obstacles، يعني يا مستر دلوقتي لما الحصان ينط على الحواجز، دي حاجه acquired اكتسبها. اخر حاجه bird building its nest، ان العصفور او الطائر يبني العش بتاعه، دي حاجه غريزيه. في حاجه صعبه كده، يبقى احنا قدرنا نميز ما بين 3 حاجات، الجيناتيك وكمان الاكوارد وانستنكتيف. في مشكله ده؟ طيب هنبتدي دلوقتي ناخد حاجه مهمه جدا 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 اسمها الكروموسومز and transmission of genetic traits. بصوا يا شباب، احنا عارفين ان احنا كبشر عندنا صفات وراثيه. عايزين نعرف دلوقتي الصفه الوراثيه، يعني دلوقتي مثلا لون عيني انا جالي ازاي؟ لون بشرتي، اي حاجه فيا اتنقلت لي ازاي؟ قال لي الصفات الوراثيه دي بقى بتتنقل من البيرنت اوف سبرينج عن طريق عمليه مهمه جدا اسمها ريبرودكشن. تاني، يبقى ايه هي مستر ريبرودكشن؟ هي عمليه التكاثر. تاني، يبقى احنا هنا بنتكلم عن حاجه اسمها ايه؟ الريبرودكشن، هي عمليه التكاثر. دي عباره عن ايه؟ فيتال بروسيس، واللي ورايا فيتال بروسيس، يبقى الريبرودكشن عباره عن ايه؟ فيتال بروسيس، يبقى عمليه حيويه. aims to، يبقى فايدتها مستر او اهميتها ايه يا مستر؟ تهدف لايه؟ اللي بروديوس، تنتج نيو انديفيدوال. تاني، يبقى الريبروديوس او الريبرودكشن فايدتها ايه؟ فايتال بروسيس، عمليه حيويه، بروديوس تنتج ايه؟ نيو انديفيدوال، بروديوس ايه؟ نيو انديفيدوال، بتنتج كائن جديد. قال لي فايدته resemble their parent، يعني يكون شبه البيرنت، شبه الاباء. resemble their parent يعني شبه الاباء، يعني يطلعوا كده من نفس النوع وشبههم. قال لي مستر الصفه الوراثيه دي بقى بتتنقل من الاباء للابناء عن طريق حاجه اسمها ايه؟ كروموسومز. عايزك تحفظ معايا اسمها تاني، اسمها ايه؟ كروموسومز. تاني يا شباب، اسمها ايه؟ كروموسومز. يلا بينا نكتبها اهو كده مع بعض، يبقى اسمها ايه؟ كروموسومز. الكروموسومات. مستر كروموسومز دي يا مستر مالها؟ قال لي دي بتبقى جوه نيوكلاي، جوه النيوكليوس، يعني جوه النواه، جوه النيوكليوس بتاعت مين؟ اليوكاريوت. اوعى تنساها، كنا واخدينه الترم اللي فات. كان اللي بيميز اليوكاريوت عن البروكاريوت ان اليوكاريوت جواه ايه؟ نيوكليوس. فهو يا مستر يبقى النيوكلياي دي يا مستر بتاعت اليوكاريوت عنده ايه يا مستر؟ الكروموسومز. في مشكله ده؟ نيجي بعد كده نتكلم عن حاجه تانية. لكن البروكاريوت كان عنده ايه؟ سيتوبلازم. تاني، اوعى تنسى، يبقى الجيناتيك ماتيريال، الصفات الوراثيه كانت موجوده فين؟ في اليوكاريوت والبروكاريوت. افتكر معايا اهو، اليوكاريوت جوه النيوكليوس، لكن البروكاريوت كانت جوه السيتوبلازم. او دي حاجات المفروض اخدناها الترم اللي فات. فنيجي بقى هنا نمسك الكروموسومز. الكروموسومز عباره عن ايه؟ قول ورايا. thread like body. تاني thread like body. تاني thread like body، يعني خطوط اهو شبه الشكل اللي قدامك ده اهو، الاكس اللي انت شايفها دي عباره عن ايه يا مستر؟ thread like body. تاني thread like body. قال لي thread like body that represent، بيمثل الجيناتيك ماتيريال. تاني، يبقى الكروموسوم عباره عن ايه؟ thread like body. تاني thread like body. تاني thread like body. جوه مين يا مستر؟ او بتمثل ايه؟ represent جيناتيك ماتيريال بتاعت اليوكاريوت، جيناتيك ماتيريال اوف يوكاريوت اورجانيزم. صح؟ قال لي مستر دي اللي بتتنقل من البيرنت فروم بيرنت اوف سبرينج. في مشكله لغايه دلوقتي؟ يبقى قلنا عباره عن ايه؟
thread like body يعني اجسام خيطيه، دي بتمثل الجيناتيك ماتيريال، الماده الوراثيه بتاعت قلنا مين؟ اليوكاريوت اورجانيزم، الكائن اليوكاريوت. وده يا مستر بيبقى يمثل او الترانسميشن، انتقال الجيناتيك من البيرنت اوف سبرينج. فنيجي هنا نمسك الانديفيدوالز، افراد اللي هم سيم سبيشيز من نفس النوع، بيكون عندهم نفس النمبر اوف كروموسومز. تاني يعني بابا وماما دول مالهم؟ بني ادمين، انا برضو بني ادم. لو اتفقنا قلنا ماما عندها 46 كروموسومز، يبقى بابا عنده كام؟ 46. انا عندي كام؟ 46. لو جيتك انت اي واحد بتتفرج عليا، محمود من كارما، النرويجي، اي ما يكن، انت مين؟ ملك، جنى، شهد، اي حد من اللي بيتفرج على الحصه اهو، وجيت قلت لك انت بقى هيبقى عندك كام كروموسومز؟ مش انت هتفكر كده لحظه، مش انت بني ادم زيي؟ انا عندي 46. لو انت بني ادم، ده لو انت بني ادم يعني من نفس النوع ده، لو هيبقى عندك برضو 46. يبقى يا مستر نفس السبيشيز، نفس النوع، هيبقى عنده نفس النمبر اوف كروموسومز. يبقى لو جينا هنا اتكلمنا اي هيومن، اي انسان عنده 46، يبقى الاقي كل الناس عندها كام؟ 46. في المشكله ده. لكن يا مستر انا بني ادم، لو جبنا كلب الاقي الكلب عنده الرقم ديفرنت، مختلف تاني، لكن كل الكلاب عندها نفس الرقم. لكن رقم الكلاب بتاع الكروموسوم مختلف عن القطط، بس كل القطط عندها نفس الرقم تاني. يبقى افهم معايا الجزء ده، نفس النوع عنده نفس الرقم بتاع الكروموسومز تاني، يبقى same species has the same number of chromosomes. لكن لو different species، لو نوع مختلف، هيبقى عنده number مختلف different. في المشكلة ده تاني. يبقى يا مستر اهو، لو عندي اهو نفس ال same species، هيبقى عنده نفس النمبر اوف كروموسوم. في المشكلة ده موجودة في السوماتيك سيل، الخلايا الجسدية، زي مثلا الليفر والسكان. في المشكلة ده اهو، بس فاري، مختلف ومتنوع من ليفر اورجانيزم تو انذر. يعني لو جيت قلت لك اهو الهيومن عنده كام؟ 46، يبقى اي انسان عنده 46. طب البي، النحله عندها 32، يبقى اي نحله عندها كام؟ 32. لو جيت قلت لك الكورن بلان، نبات الذره، الميز، يبقى عنده كام؟ 20، يبقى اي ذره عندها كام؟ 20 قصدي كروموسومز. في المشكله ده حاجه صح. طيب مستر انا بقى عدد كروموسومز دي بجيبها منين؟ قال لي حضرتك نصها جايبه من بابا ونصها جايبه من ماما. يبقى هاف كروموسوم جاي منين؟ من فاذر، والهاف التاني اذر هاف جاي منين؟ ماذر. يبقى يا مستر اي انديفيدوال، اي فرد جايب الهاف كروموسوم، النص جاي منين؟ ده فاذر، لكن جزء تاني من ماذر. في المشكله ده حاجه صعبه. قال لي بقى هنا نعمل تجربه سريعه كده ازاي نشوف الكروموسومز، عشان بس الكلام مش واضح انا اقوله لك كده. قال لي مثلا حضرتك هتجيب مين؟ ستروبري، هتجيب فراوله وتحطها في كيس وتفضل تهرسها كويس قوي. في المشكله ده، وهتسيبها في الكيس زي ما هي. تمام. قال لي وتروح رايح بره تحضر محلول، تجيب ايه؟ شويه صابون سائل وعليهم شويه ملح. في المشكله ده، وتروح جاي فاتح الكيس بالراحه كده، تروح جاي حاطه كده على الظهر بتاع الكيس بالراحه خالص. في المشكله ده، وتروح جاي ماسك يا مستر قافل الكيس خالص، وتفضي من الهواء، وتبتدي تطحن تاني الفراوله مع الصابون والملح. في المشكله ده، وتروح جاي واخده وبالراحه خالص تبتدي تروح جاي حاطه على ورقه اسمها ايه؟ بنقول عليها كده فلتر بيبر، او بنقول عليها كافي فلتر بيبر، القهوه اللي بترشح او بتصفي الورقه اللي بتصفي القهوه. فهتبص كده تحت، تبص عليه وتحط عليه في الاول ايثايل الكحول، تجيب الكحول الايثيل اللي احنا كنا بنرشه في فتره الكورونا. في المشكله ده، وتبص كده في الكوبايه، هتلاقي كده عليها من الوش شويه كده خطوط بيضاء. مين الخطوط البيضاء دي؟ هي الكروموسومز. يبقى احنا كده قدرنا نشوف الكروموسومز بتاعت مين؟ الستروبري. في مشكله لغايه دلوقتي؟ بس يبقى احنا كده يا مستر هنلاقيها كده وايت ثريد، يعني خطوط بيضاء، دي اللي بتمثل الكروموسومز بتاعت الستروبري سيل. بس يبقى احنا كده قدرنا نشوف الكروموسومز بتاعت الستروبري. بس كده التجربه سهله وبسيطه. قال لي مستر بقى الاستراكشر اوف كروموسومز، قال لي تركيب الكروموسومز بيتكون من ايه؟ قال لي مستر هو عنده نوعين تركيب، او يعني عنده تركيب من بره، التركيب الجنرال،
وتركيب من جوه التركيب الكيميائي. بمعنى يعني انا دلوقتي لو جيت قلت لك تركيبي هتقول لي مثلا من بره اهو شايف دراعين، شايف رجلين، شايف دماغ، صح؟ ده من بره. طب من جوه هتقول لا، عندك دم، عندك كبد، عندك كيميائيا بقى جواك ايه من جوه. فاهم كده ولا لا؟ قال لي نفس النظام. الكروموسومز عنده جنرال كومبوزيشن وكيميكال كومبوزيشن، يعني تركيب جنرال خارجي من بره وتركيب كيميكالي من جوه. تعال نتكلم على الجنرال اللي من بره. قال لي الكروموسوم من بره بيتكون من حاجه اسمها تو كروماتيد او تو كروماتايد. يبقى التو كروماتايد تاني بالراحه خالص كده، انا لما اجي ارسمه لك هتبقى فاهم. قال لي الكروموسومز عباره عن تو كروماتايد اهو. لما اعمل كده اهو ده كده كروماتايد، رحت جاي عامل ده كده اهو، ده 1 كروماتايد، ده التاني. يبقى هو كده بيتكون من ايه؟ هتقول لي كده 2 كروماتايد. يبقى هو يا مستر في ايه؟ 2 كروماتايد. ادي واحد ادي التاني. حاجه صعبه؟ متقابلين في نقطه في النص اهي، البوينت دي. قال لي النقطه دي بنسميها ايه يا مستر؟ قال لي بنسميها سنترومير. تاني، يبقى يا مستر الكروموسومز بيتكون من خطين كده، كل خط فيهم اسمه ايه؟ كروماتايد. يبقى فيها 2 كروماتايدز، والنقطة اللي في النص اللي اتقابلوا فيها هنسميها ايه؟ سنترومير. يبقى ده كده تركيبه جنرال من بره، وصفه من بره جنرال اهو. يبقى خطين اسمهم ايه؟ كروماتايد، ونقطة في النص اسمها ايه؟ سنترومير. حاجة صعبة كده؟ يبقى نرجع تاني. يبقى كده يا مستر بقينا عارفين ان هو بيتكون من خطين اسمهم ايه؟ كروماتايد. في مشكله؟ متقابلين في النص بوينت اسمها ايه؟ السنترومير. في حاجه صعبه؟ طب يلا بينا بالمره نحفظ الديفينيشن بتاع السنترومير. ايه هي السنترومير؟ سنترال بوينت. سنترال بوينت عباره عن ايه؟ سنترال بوينت. تاني، السنترومير سنترال يبقى نقطه في المركز في النص، بيبقى ات ويتش عندها يا مستر التو كروماتايد اتقابلوا، صح؟ يبقى التو كروماتايد بتوع الكروموسوم ار كونكتد. تاني بص، احنا بنوصفها مش بنحفظها. يبقى دي يا مستر النقطه اللي في النص اللي هم اتقابلوا فيها اهي، اهي دي السنترومير. يبقى عباره عن ايه؟ سنترال بوينت. تاني يبقى عباره عن ايه؟ سنترال بوينت ات ويتش عندها التو كروماتايد بتوع اوف كروموسوم ار كونكتد. تاني يبقى بقول ايه؟ سنترال بوينت ات ويتش تو كروماتايد اوف كروموسومز مالهم؟ ار كونكتد، اتواصلوا مع بعض في النقطه دي. في مشكله ده؟ طب تيجي مع مستر هنا نتكلم على الكيميكال كومبوزيشن، التركيب بتاعه الكيميائي. قال الكروموسومز كيميائيا كيميكال جواه حاجتين، ايه هما؟ قال لي نيوكليك اسيد. تاني اسمه ايه؟ نيوكليك اسيد، اللي بنقول عليه دي ان ايه. اكيد انت سمعت كده دي ان ايه. تاني يا مستر، يبقى الكروموسوم جواه ايه وايه؟ نيوكليك اسيد اللي هو اسمه ايه؟ دي ان ايه، وحواليه نوع من البروتين اسمه ايه؟ هيستونز. تاني يبقى يا مستر الكيميكال الكروموسوم جواه كيميكال حاجتين، نيوكليك اسيد اسمه ايه؟ دي ان ايه، ونوع من البروتين اسمه ايه؟ هيستونز. في مشكله ده؟ كلام كده مفهوم؟ تاني يبقى كده يا مستر بقيت عارف الكروموسوم جواه ايه. او تعال نمسك الكيميكال. قال لي كيميكال قلنا ايه؟ نيوكليك اسيد اللي هو ايه؟ دي ان ايه. لو تاخد بالك الثلاث حروف مكتوبين كابيتال دي ان ايه. قال لي مستر بيتكون من حاجه اسمها سمول سيجمنت اللي اسمها جينز. يبقى تاني، يبقى الدي ان ايه جواه ايه؟ جينز. جواه ايه؟ جينز. ايه هي جينز؟ عباره عن ايه؟ سيجمنت. عباره عن ايه؟ سيجمنت. عباره عن ايه؟ سيجمنت. عباره عن ايه؟ سيجمنت. يبقى الصبغيات يا مستر اللي جوه نيوكليك اسيد دي ان ايه اللي جوه كروموسوم دي هي جينز، ودي اللي مسؤول عن appearance ظهور الهيريديتري ستريت، الصفه الوراثيه، زي لون شعري، لون بشرتي، لون عينيا. يبقى لون عينيا ولون بشرتي الصفه الوراثيه دي من المسؤول ان يبينها الجينز اللي هو جوه النيوكليك اسيد اللي هو جوه الكروموسومز اللي هو جوه النيوكليوس. تاني بالراحه. تاني يبقى يا مستر مين المسؤول ان هو يبين اي صفه وراثيه فيا؟ الجين.
الجين ده جوه ايه؟ جوه النيوكليك اسيد، والنيوكليك اسيد جوه ايه؟ كروموسومز، والكروموسوم جوه ايه؟ النيوكليوس. في حاجه صعبه كده؟ يبقى الجينز عباره عن ايه؟ سيجمنت اوف نيوكليك اسيد اللي هو الدي ان ايه، ده موجود جوه الكروموسوم، وريسبونسبل مسؤول عن appearance ظهور الجيناتيك او الهيريديتري تريتس، صفات الوراثيه بتاعت اي كائن حي. في حاجه صعبه كده؟ يبقى عرفنا الجين ده مستر جواه جوه الكروموسومز. ده بص بقى اللي جايه دي، قال لي الجينز جواه حاجه اصغر كمان. يا اختي ده احنا كده بص هناخدهم دلوقتي من الصغير للكبير نحفظوهم سوا. قال لي مستر الجين جواه حاجه اصغر smaller building of جينز اسمها ايه؟ نيوكليوتايد. اسمها ايه؟ نيوكليوتايد. نيوكليوتايد تاني اسمها ايه؟ نيوكليوتايد. يبقى يا مستر ايه هي بقى النيوكليوتايد دي؟ عباره عن ايه؟ smallest building. عباره عن ايه؟ smallest building of ايه؟ of جين. يبقى يا مستر دي السمولك بيلدنج، يبقى اصغر يونت في جوه النيوكليك اسيد اللي هو الدي ان ايه اللي هي بتاعت الجين. في المشكله ده تاني، يبقى النيوكليوتايد ده عباره عن ايه؟ smallest building unit of nucleic acid اللي هو الجين، قصدي الدي ان ايه. طب تعالى كده نميز الكلام ده نكتبه كده كله مع بعض اهو بالبدايه خالص. يبقى يا مستر اصغر حاجه هي ايه؟ النيوكليوتايد دي اصغر حاجه، دي السمولست بيلدينج يونت. مين اكبر منها شويه؟ قلنا الجينز. مين اكبر من جينز؟ قال النيوكليك اسيد. طب النيوكليك اسيد جوه ايه؟ جوه الكروموسوم. طب الكروموسوم جوه ايه؟ جوه النيوكليوس. يبقى تاني عرفنا كده مستر النيوكليوتايد دي جوه الجينز، ودي قلنا عليها السمولست building unit of nucleic acid اللي قلنا عليه النيوكليك اسيد اللي هو ايه؟ دي ان ايه. فيلا بينا النيوكليوتايد، بعد كده الجين، بعد كده النيوكليك اسيد اللي هو جوه الكروموسوم، وكروموسوم جوه النيوكليوس. في كده اهو مشكله؟ عايزك اهو تاني يبقى مستر اصغر حاجه ايه؟ النيوكليوتايد، بعد كده الجينز. كل ده يا مستر عشان اعرف اي صفه فيا وراثيه جت منين، فعايزك كده تصحصح وتركز معايا. يبقى في البدايه كده يا مستر عرفت ان في البدايه النيوكليوتايد ده يا مستر اصغر حاجه جوه الجين، والجين بعد كده بيديني النيوكليك اسيد، والنيوكليك اسيد ده جوه الكروموسوم اللي هو اصلا جوه النيوكليوس. في مشكله كده؟ يبقى احنا كده عرفنا اخر حاجه معانا النيوكليوتايد اهو اللي احنا المثال اللي احنا كنا لسه بنقوله اهو. يبقى يا مستر السيل الخليه جواها ايه؟ نيوكليوس. النيوكليوس اتفقنا قلنا جواها ايه؟ كروموسومز. الكروموسومز يا شباب اتفقنا ان هو في حاجتين كيميكالي، ايه وايه؟ النيوكليك اسيد اللي هو الدي ان ايه، وكمان بروتين اللي هو الهيستون. طب يا مستر النيوكليك اسيد جواه ايه؟ جين، والجين جواه ايه؟ نيوكليوتايد. يبقى ده اللي احنا كنا لسه بنقوله دلوقتي اهو. في مشكله ده؟ حاجه صعبه كده؟ يبقى احنا كده يا شباب فرمنا وفهمنا الجزء الاولاني من الليسون ده. المره الجايه ان شاء الله نبتدي نقفل باقي الليسون ونشوف مع بعض كده ان شاء الله. هشوفكم على خير في سيشن جديده وحصه جديده، وسلام.